Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. أموركم على خير وبخير إن شاء الله. في لسون جديدة في درس جديد اللي هو لا فراز كومبلكس et لا فراز سامبل. غادي نتعرفوا فيه على الفرق ما بين الجملة البسيطة والجملة المركبة. بيان سور درس اللي هو ساهل وبسيط بزاف، خاص غير تنتبهوا في الشرح ديالو ان شاء الله ما يكون غير خير. دونك قبل ما نبداو الدرس ديالنا ما تنساوش ديروا سبسكرايب وديروا لايك للفيديو الى عجبكم. يلا غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. لوسون ديالنا لا فراز سامبل اي لا فراز كومبلكس، الجمله البسيطه والجمله المعقده. اول حاجه غادي نبداو بها هي الجمله. la phrase c'est quoi? La phrase commence toujours par une majuscule et finit toujours par un point. هنا كيقول بلي لا فراز كتبدا دائما ماجيسكول، يعني كتبدا بالحرف يكون ماجيسكول يكون كبير، et finit toujours par un point، وكتنتهي دائما بنقطه. وهنا في الفرنسيه عندنا ان بوين كتعني يا اما بوين اما ان بوين ديكسكلاماسيون اما ان بوين دانتيروغاسيون. بوين ديكسكلاماسيون هي علامه تعجب، و بوين دانتيروغاسيون هي علامه الاستفهام فاش كنبغيو نطرحوا ان كاستيون. Elle est composée d'un ensemble de mots placés d'un ordre logique. تتكون من مجموعه من الكلمات، وكنقصدوا بديك بلاسي دون ان اوردر لوجيك يعني كتكون في ترتيب منطقي. دونك دابا هنا غادي نتعرفوا على انواع ديال الجمله. عندنا لا فراز سامبل، لا فراز كومبلكس. لا فراز سامبل اللي هي الجمله البسيطه، elle contient une seule proposition، يعني تتكون من بروبوزيسيون وحده. هذه هي لا فراز سامبل. غادي نعطيو ان اكزامبل باش تفهموني اكثر. اكزامبل فحال une maman avec son enfant. دونك هنايا une maman غادي نعتبروها comme une mère اللي هي لا فراز سامبل، ولا بروبوزيسيون هي son fils اللي هو الابن. دونك هنا لا بروبوزيسيون عندنا هي l'enfant et la maman هي لا فراز سامبل. يعني هنا لا فراز سامبل عندها غير واحد اون بروبوزيسيون، يعني عندها غير ابن واحد. فوالا هذا هو ليكزامبل. دونك لا بروبوزيسيون عندنا كتكون من فاعل وفعل ومفعول به. كما كتشوفوا هنا لو فيرب درتو لكم بواحد لا كولور مختلفه، لحقتاش لو فيرب هنايا سي لو نوايو دو لا بروبوزيسيون. الا ما كانش الفعل ما نقدروش نعتبروها اون بروبوزيسيون. دونك فوالا الا كان فعل واحد فراه عندنا اون سول بروبوزيسيون، عندنا جوج افعال فراه عندنا بلوزيور بروبوزيسيون او لو دو بروبوزيسيون. دونك كما عطيتكم ليكزامبل ديال لا مامون اي سون فيس، يعني لا مامون هي لا فراز سامبل et la proposition هي son enfant، يعني عندنا une seule proposition. donc le mot proposition عنده علاقة بالفعل، يعني إلا عندنا الفعل راه عندنا une proposition، عندنا جوج أفعال راه عندنا deux propositions، عندنا 3 ديال الأفعال، عندنا 3 ديال les propositions. par exemple Ahmed mange la pomme. C'est que Ahmed, sujet, mange, c'est le verbe, la pomme, c'est le complément. Donc, un mange, c'est la proposition. Donc, voilà, هذا هو la phrase simple. غادي ندوزو la phrase complexe اللي هي الجملة المعقدة أو المركبة. Il contient plusieurs propositions. تكون من العديد ديال لي propositions، يعني بزاف ديال الأفعال. نقدروا نلقاو جوج، نقدروا نلقاو 3، نقدروا نلقاو 4. وإلا لقينا وحده دونك سي اون فراز سامبل، وإلا لقينا بزاف سي اون فراز كومبلكس. باغ اكزامبل نعطيو بحال مثلا كيما درنا في لا فراز سامبل، عندنا لا فراز كومبلكس اللي هي لا مامون، وعندنا دو بروبوزيسيون اللي هو لونفون اي لا في. دونك فوالا ديال لا فراز كومبلكس حيت كيكون عندنا بلوزيور بروبوزيسيون، عندنا بزاف ديال الافعال. exemple je crois que mon frère a raison. donc la préposition عندنا هنايا اللي هي je crois، جا فيها لو سوجي فاعل وفاعل، ولكن لو كومبليمون ما عندناش، ولكن كاين الفاعل
والفاعل، وضروري خاص يكون عندنا الفعل باش نقدروا نسميوها اون بروبوزيسيون. دونك فوالا deuxième proposition عندنا اللي هي que mon frère a raison. كما كتشوفوا le verbe a c'est le verbe avoir au présent. Donc voilà هذه la phrase complexe كتكون من deux propositions. La proposition الاولى اللي هي je crois le verbe croire et la proposition الثانيه mon frère a raison que le verbe a c'est le verbe avoir au présent. دونك فوالا غادي ندوزو لواحد الخطاطه باش نديرو اناليز لهاد لي فراز اللي قلنا. عندنا لا فراز سامبل اي لا فراز كومبلكس، يعني كتكون من دو فراز سامبل و فراز كومبلكس. كما قلنا لا فراز سامبل هي اللي كتكون اون سول بروبوزيسيون، و لا فراز كومبلكس اللي عندها بلوزيور بروبوزيسيون. دونك عندنا لا فراز كومبلكس كتكون من 3 ديال الانواع. النوع الاول هو لا جوكستابوزيسيون، بمعنى عندنا دو بروبوزيسيون الاولى بروبوزيسيون الثانيه وبيناتهم واحد سيني دو بونكتواسيون، واحد الرابط كيربط ما بين لا بروبوزيسيون الاولى بروبوزيسيون الثانيه فيرغول، تسمى سيني دو بونكتواسيون. مثال واحد ليكزامبل باش تعرفوا الرابط كيفاش كيربط ما بين بروبوزيسيون الاولى بروبوزيسيون الثانيه. جي ان ميساج je vais le lire. عندنا لا بروبوزيسيون الاولى اللي هي j'ai eu un message، وعندنا لا بريبوزيسيون الثانيه اللي هي je vais le lire، وعندنا لو سين دو بونكتواسيون اللي كيربط ما بين هذه وهذه هي اون فيرغول. راهي كتشوفوها لا كولور روج، هذيك هي لا سين دو بونكتواسيون، يعني الرابط اللي كيربط لنا ما بين لا بروبوزيسيون الاولى ولا بروبوزيسيون الثانيه. غادي ندوزو للنوع الثاني من لا فراز كومبلكس، لا كورديناسيون. دونك لا كورديناسيون بمعنى عندنا دو بروبوزيسيون الاولى والثانيه، ولكن اللي كيربط ما بين هذه وهذه عندنا دي كورديناسيون اللي هما مي او اي دونك اور ني كار. هادو سو سون دي كورديناسيون اللي كيربطوا ما بين لا بروبوزيسيون الاولى ولا بروبوزيسيون الثانيه. لقينا اون فراز فيها دو بروبوزيسيون الاولى بروبوزيسيون الثانيه وكيفرق بيناتهم اون كونجونكسيون من هاد لي زيليمون اللي قلنا، دونك كتسمى لا فراز كومبلكس من نوع اللي هو لا كورديناسيون. Exemple, je vais chez ma copine et je dois lui acheter un cadeau. Donc la préposition l'oula liée je vais chez ma copine, je dois lui acheter un cadeau, c'est la proposition numéro 2. Donc ma bin hadi ou hadi, on a une conjonction de quoi? De coordination. liée et اللي كتفرق ما بين هادي وهادي اولا كتعطينا واحد الفرق ما بين بروبوزيسيون الاولى بروبوزيسيون الثانيه. غادي ندوزو للنوع الثالث اللي عندنا من لا فراز كومبلكس اللي هي لا سوبورديناسيون. بمعنى لا سوبورديناسيون عندنا عاوتاني دو بروبوزيسيون، عندنا بروبوزيسيون برينسيبال بروبوزيسيون سوبوردوني. هاد الدرس ديجا شرحته، تقدروا ترجعوا لي فيديو ديالي القدام غتلقاوني شرح هاد الدرس ديال لي سوبوردوني. دونك كما قلت لكم بروبوزيسيون برينسيبال و بروبوزيسيون سوبوردوني، واللي كيفرق ما بين بروبوزيسيون برينسيبال و لا بروبوزيسيون سوبوردوني فلا بريبوزيسيون سوبوردوني كتجي تابعه لا بروبوزيسيون برينسيبال، يعني فحال اللي كتجي باش تكمل لينا واحد الجمله اولا باش تكمل لينا واحد لو كونتكست ديال لا فراز، تكملنا واحد المعنى ديال الجمله، توضح لينا شي حاجه جات في لا بروبوزيسيون برينسيبال الرئيسيه. برينسيبال يعني الرئيسيه. الا مشينا واستغنينا على لا بروبوزيسيون برينسيبال وخلينا غير لا بروبوزيسيون سوبوردوني فغادي يكون المعنى ما واضحش وما مبينش يعني علاش كيهضر الموضوع او علاش كتهضر الجمله. دونك في لي بروبوزيسيون سوبوردوني عندنا 3، عندنا سوبوردوني كومبليتيف، سوبوردوني ريلاتيف، سوبوردوني سيركونستانسيال. ان شاء الله غادي نخلي هاد لي 3 سوبوردوني في لا لوسون جديده
باش نشرحوهم بوحديتهم على حدة وتفهموهم كتر وكتر، وباش تكون الاستفادة أكتر. أما دابا نقتصرو غير على هاد لا phrase simple et la phrase complexe. سي كو باش ما تجيش لا فيديو شويه طويله، وباش يكون يعني الفهم يعني قصير غير على لا phrase simple et la phrase complexe. وهذا هو تتم الدرس ديالنا. كنتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله في فيديو جديد.